بتعاني من كحة زي دي، أكبر غلط إن إحنا بنعالج كل أنواع الكحة بنفس الدواء، لكن أدوية الكحة متنوعة، ولو عندي كحة يا ترى أستخدم ده ولا ده ولا ده ولا ده ولا ده؟ كل دي أدوية كحة، لكن كل كحة ليها نوع، وأيضا كل دواء له وظيفة مع الكحة. في الفيديو ده هنتعرف على أنواع الأدوية اللي بتعالج الكحة. أول نوع من أدوية الكحة هي الأدوية اللي بتحتوي على موسع للشعب مع طارد للبلغم، والحقيقة الأدوية دي مناسبة جدا لما الكحة بيكون فيها بلغم وضيق في التنفس. يعني مع الكحة بحس بضيق في التنفس بصعوبة. الكحة كمان ممكن يكون فيها تزييق أو صفارة كده، فده بيدل على ضيق التنفس. الموسع هنا بيفتح الشعب ويقلل من ضيق الشعب الهوائيه، لان الشعب الهوائيه هي اللي بيمر منها الهواء، فالهواء لما بيلاقي الشعب الهوائيه ضيقه فبالتالي بيحتاج الى موسع، وبالتالي الكحه هنا بتكون بصفاره كده، بتزييقه كده، تمام، ويبقى في الانسان بيحس ان هو يعني بيتنفس بصعوبه مع الكحه. طبعا كمان بيكون في بلغم موجود، البلغم ده لزج فبيسد برضو مجرى الهواء، يبقى هنا عندي مشكلتين، عندي الشعب ضيقه والبلغم كمان موجود ممتلئ، فهنا دي مهمه او وظيفه طارد البلغم. يبقى دي مناسبه للنوع ده من الكحه، ودي هنلاقيها بعض الامثله اللي موجوده في الصيدليه في النيومينوفيلين، في البرونكوفنت، في الاوكتوفنت بلس. اي دواء بيكون فيه موسع للشعب الهوائيه يستخدم بحذر مع مرضى القلب، لان موسعات الشعب في جرعاتها العاليه بتاثر على او بتعمل يعني زياده رتم القلب، زياده او تسارع في نبضات القلب، فبالتالي هنا بنقلل الجرعه وبناخد بالنا واحنا بنستخدم مثل هذه الادويه مع مرضى القلب. النوع الثاني من الادويه هي نوع فيه موسع لكن مذيب. هنا البلغم موجود صحيح بس البلغم لزج، والكحه بتزيد قوي علشان تطرد البلغم. الكحه ما هي الا آلية لطرد البلغم، في الطبيعي اللي فيه بلغم فبطرده بالكحه، لكن احيانا زي ما قلنا هنا ان الكحه بتكون كمان بسبب ضيق القصبه الهوائيه. هنا محتاج كمان ان انا اذيب البلغم. البلغم مش سهل طرده، مش لازج، والصدر لا يعني مكتوم هنا اكتر، فانا باخد مع الموسع بوسع شعب القصبه الهوائيه، وكمان باذيب البلغم. البلغم هنا بيكون لزوجته عاليه وبيخرج بصعوبه، بس كمان في ضيق نفس وفي برضه كحه فيها صفاره او تزييق. هنا المذيب ده مهمته ايه؟ يكسر روابط البلغم نفسها. واظهر مثل واكبر مثل او اهم نموذج في الصيدليه للدواء ده هو الميوكوفيلين شراب. النوع الثالث الادويه اللي بتحتوي على موسع مذيب وطارد، يبقى هنا الثلاثي اجتمعوا. يبقى هنا ضيق التنفس هنعمل توسيع لشعب القصبه الهوائيه عشان مجرى الهواء. البلغم اللي موجود جوه هنبدا نشتغل عليه ونذيبه، كمان هستفز البلغم وهطرده، يبقى في حاجه بتساهم ان هي بتحرك جوه الشعب الهوائيه في حاجه اسمها سيليا، اهداب. الاهداب دي بتتحرك، طارد البلغم بيستفز حركه الاهداب دي علشان يخرج، بس البلغم لازم يكون في حاله سيوله، مش لازق ولازق كده، لا. فهنا دي مهمه المذيب، انه يذيب البلغم، يكسر روابط البلغم، وكمان طارد البلغم. لذلك الادويه دي هي اعلى فئه من الفئات دي، هي بتجمع بقى ما بين كل الاليات ان انا اشتغل على الكحه دي، تمام. هنا البلغم لزج، وهنا الكحه في ضيق في التنفس، بيشتكي المريض وهو بيكح من ضيق في التنفس، الصفاره بتاعه الكحه، التزييق بتاعه الصدر. بالليل ما بقدرش اتنفس كويس وانا نايم، بقول لك انا بتنفس من الفم مش من الانف، من كتر ما هو يعني الكحه يعني ضيق، حاسس بضيق في التنفس، وحاسس بضيق في القصبه الهوائيه، وحاسس ان البلغم لزج وطابق على صدره كده زي ما بنقول كده، تمام. لذلك هنا هيبقى مفيد قوي ان احنا نستخدم
موسع مع مذيب مع طارد. الامثله هنا الاولفنت. الاولفنت شراب يعني ده من الامثله الدارجه والمنتشره. شوف كلمه اول يعني انا بعمل كل حاجه، شعب وبوسعها، بلغم وبذوبه، بحوله من الحاله اللازقه اللي هي اللزجه اللي طابقه على صدرك، باذيب بكسر الروابط بتاعته، طارد وبطرد، بستفز السيليا الاهداب ان هي تتحرك وتطلع لي البلغم. يبقى ده اول فينت. تمام، يبقى ده زي حاجه كده تهويه ايه من مجاميعه من كله. الفاركوسولفين، والفاركوسولفين برضو منه شرب ومنه كبسولات، فهو مناسب ايضا. برضو الترايسولفين كبسولات، دي كلها نموذج لنوع الكحه ده. برضو هنا بنكرر نخلي بالنا الناس اللي بتعاني، طبعا اصحاب الضغط المرتفع، اصحاب القلب ورتم القلب، ينتبهوا لمثل هذه الموسعات. في الانواع الثلاثه هنا ممكن الكحه تزيد شويه. ليه؟ لانه البلغم لما بيتحول للحاله اللزجه اكتر مع شغل الطارد على الاهداب الداخليه، فممكن الكحه هنا بتكون مش كحه تحسسيه، لكن بتكون ميكانيكيه اخراج البلغم من الصدر. لكن لو الكحه فيها بلغم والبلغم ده غير لزج، لا بيخرج عادي جدا، يعني التنفس جيد، مفيش ضيق في التنفس خلاص، والكحه هنا زايده، بس الكحه زايده رغم ان البلغم بيخرج بشكل جيد، لكن انا حاسس ان الكحه زايده، فانا هنا محتاج ان انا اهدي الريتم، اهدي الكحه شويه. كده كده ما عنديش ضيق في التنفس، وكده كده البلغم في حاله سايله وبيطلع. هنا يكون مناسب ان انا استخدم اوبليكس او كافريست. تمام. هنا بس بنخلي بالنا انه هذه الادويه المهدئه للكحه لا تستخدم مع ضيق التنفس، لا تستخدم مع الناس اللي عندها ربو او انسداد رئوي مزمن، وده منتشر عند المدخنين. طب ليه؟ لان مش هيحصل هنا، الناس دي بتبقى محتاجه موسع للشعب، برونكو دايليتورز، تمام، بتبقى محتاجه توسيع الشعب. هنا مش هيحصل فيه توسيع للشعب القصبه الهوائيه. اوكي، وهنا انا بهدي الكحه بدون ما اعالج او اوسع ضيق التنفس. فنخلي بالنا من الحته دي. لو انا ما عنديش ضيق في التنفس، لو ما فيش ربو، لو ما فيش انسداد رئوي مزمن اللي هو السي او بي دي، فانا هنا بستخدم الاوبلكس. لكن لو في بروح على الموسعات اكتر. احنا بنقول انه في رد فعل للجهاز التنفسي يا جماعه. دايما الجهاز التنفسي لما بيحصل حاجه، بيبقى فيه مثلا ميكروبات، في بكتيريا بتهاجمه، في اي حاجه اثرت حساسيه، اثر على الجهاز التنفسي، الجهاز التنفسي بيبقى له رد فعل، كحه، عطاس، معدل التنفس ممكن يتغير، انقباضات او توسع في الشعب الهوائيه. كل ده مين بيوقفه؟ المهدئات. فانا في حالات الربو، في حالات ضيق التنفس، في حالات الشعب الهوائيه، انا التهابات الشعب الهوائيه مش محتاج مهدئ، انا محتاج ردود الفعل دي تبان، تبقى ظاهره. لذلك لا يناسب استخدام مهدئات او مثبطات الكحه مع الناس اللي احنا قلنا او الحالات اللي احنا قلنا عليها. خلاص؟ طيب، النوع الخامس هو ميكس الاعشاب، ما اسميه ميكس الاعشاب. والحقيقه عندنا انواع من الاعشاب الهامه في الكحه اللي فيها بلغم، وهنا اكتر للكحه ليست الجافه، ولكن اللي فيها اللي فيها بلغم. والحقيقه من اهم الاعشاب في الاعشاب الخاصه بالكحه هي الايفي ليفز او اوراق اللبلاب. والحقيقه اوراق اللبلاب بتذيب، لها قدره على اذابه البلغم، وكمان لها قدره على استفزاز السيليا الاهداب ان هي تخرج، لها قدره طارده للبلغم، ويمكن في التركيزات العاليه او في الجرعات العاليه منها بتسبب قيء او غثيان. لذلك لا تستخدم، لا تناسب من هم دون السنتين، علشان بيبقى في احساس غثيان وقيء كده غير مناسب. هي تستخدم من فوق سن السنتين. اوكي. طيب، هنقول اوراق اللبلاب، مش بس اوراق اللبلاب، في كمان الجوافه، وفي كمان الزعتر من الحاجات المهمه، الثايم، الزعتر اللي موجود طبعا في البرونشيكم، والبرونشيكم كمان هو في ثايم، وبدا يلجا لاوراق اللبلاب. ففي برونشيكم ايفي، برونشيكم ايفي، يبقى في ثايم اللي هو الزعتر مع مع الايفي ليفز اوراق اللبلاب، علشان يبقى في يبقى في دبل اتاك، يبقى في يعني علاج ثنائي للكحه اللي فيها بلغم، وبالتالي بتهدي الصدر.
ميزه الاعشاب ان هي امنه، بتبقى امنه في لناس كتيره جدا احنا بنقلق منهم. الايفي برونت والايفي روسبان هي خالي من السكر، حتى امن في مرضى السكر بياخدوه بامان. هنا ما فيش اي حاجه هتاثر على القلب ورتم القلب ولا الضغط المرتفع. بالنسبه للمرضعات كمان بيؤخذ بامان، لكن الحوامل بيترك لتقدير الطبيب. هو امن نظريا للحوامل، لكن يترك لتقدير الطبيب ويكتب ويصرف بروشته طبيه للحوامل. تمام. طيب، فاحنا عندنا اوراق اللوبلاب بتبقى قويه كطارد، وكمان بتخفف تشنجات القصبه الهوائيه. عندنا الزعتر، يعني هو طارد خفيف، اخف منه شويه، لكن الزعتر موسع جيد للشعب الهوائيه اللي موجود طبعا في اللي هو البرونشيكم. اوكي. او كمان الجوافه، وده برضو طارد للبلغم خفيف، لكن يعني ممكن الجوافه هو الامن حتى في الحامل. لو من الصيدليه كده، هو الجوافه اكثر امانا من الايه من الحاجات اللي فيها اوراق اللوبلاب او الزعتر. طيب، هنا انا جايب بعض الامثله. ليه الامثله دي تحديدا؟ لان الامثله دي الحقيقه فيها اكتر من عشب، فيها اكتر من عشب، زي الروتا هيليكس. الروتا هيليكس ادفانس من الحاجات الجيده جدا في الكحه اللي فيها بلغم. الروتا هيليكس فيها الايفي، الاوراق اللبلاب هيحرك لك البلغم. تمام. فيها الزعتر فاين، هيوسع ويطهر. فيها كمان الليكوريش. الليكوريش اللي هو العرقسوس، بيلطف الجهاز التنفسي، وبالتالي هو ديمالسنت افكت، وبالتالي حده الكحه بتقل. اوكي. طيب، في بقى كمان الايفي مور. الايفي مور بقى زود عليه اليوكاليبتس. اليوكاليبتس بيخفف الاحتقان، وكمان مضاد ميكروبي طبيعي. زود عليهم بقى الكافنتول، بقى ميزته عن ان هو بقى في الايه، في ورق اللوبلاب. اوكي. في الثايم، ماشي، الزعتر، في الليكوريش، وفي اليوكاليبتس، في كمان المارشميلو والهاني. المارشميلو والعسل ده بيعملوا ايه؟ بيبطن برضو الاغشيه ويقلل الرغبه في الايه، في الكحه. وبالتالي الكافنتول الحقيقه مركب عشبي جيد جدا في حالات الكحه ببلغم، وفي الحالات الخاصه زي ما اتفقنا، امراض القلب، امراض الضغط المرتفع، كمان لو هو خالي من السكر زي الايفي برونت قلنا لمرضى السكر مناسب. كمان قلنا في حالات المرضعات، وقلنا يكتب في روشتات عن طريق تقدير الطبيب في الحامل. النوع الاخير بسميه بقى ميكس البرد. والحقيقه ميكس البرد والكحه هنا احنا بنتكلم على دواء للكحه الجافه، ودي ادويه مناسبه في حالات الكحه الجافه فقط. يعني عندي كحه جافه، شفت بقى انا كل الادويه اللي ممكن نستخدمها في حالات الكحه. يعني احنا كتير بيجي حد بيكرر في الصيدليه اولفنت مثلا او اوبلكس، كل ده وهو اصلا كحته جافه، هو مش محتاج كل ده. علشان هنا كان التنبيه ان احنا نركز قوي في نوع الكحه اللي عندنا. عاده هذه الكحه ما تصاحب ادوار البرد، لذلك عملوا بقى في الصيدليه بعض الادويه اللي بتحتوي على يعني مثبطات او مهدئات للكحه الجافه، وكمان بيكون معاها اعراض رش وبرد، زي تكسير الجسم، زي سخونه، زي حساسيه، عطاس، سيلان انف. ماشي. الادويه دي بتبقى زي الديكسترومايلون، وطبعا بيكون فيها الديكستروميتورفان. هي دي الماده الفعاله اللي بتثبط الكحه الجافه، بتسكت الكحه، بتجيب من الاخر يعني. ده في حالات الكحه الجافه، واتفقنا ان ده لا يناسب طبعا زي ما قلنا هنا في الاوبلكس المهدئ ده، اتفقنا انه لا يناسب بعض الحالات، فهي نفس الكلام هيسري هنا على هذه الايه الحالات. مثبطات الكحه زي الديكسترومايلون، زي التوسكان شراب، زي كبسولات اللوجيتريكس، ودي كمان موجوده في الصيدليه على شكل كبسولات.